وربك فكبر. ليس المراد فقط وربك فكبر أي قل الله أكبر، لا، وربك فكبر يعني اجعل ربك أكبر من كل مخاوفك. أنت مدثر، شو خايف أنت؟ من البشر ربك فكبر، من جيوش ربك فكبر. ولذلك من دعاء الخوف من الظلمة أن تقول الله أكبر، الله أكبر مما أخاف وأحذر، الله أكبر من خلقه جميعا، ربك فكبر. لما يمتلئ قلبك بالتكبير، بتكبير الله سبحانه وتعالى، فلن تخاف من مخلوق أبدا، وتعلم أن من تخاف منه ناصيته بيد الله سبحانه وتعالى، وجل ما يستطيع أن يفعله هو تنفيذ إرادة الله سبحانه وتعالى وقدر الله سبحانه وتعالى. وربك فكبر.